بحال اليوم فقدنا 2900 مغربي، بحال اليوم المغاربة كاملين خرجوا من ديورهم وخلاو كل شيء موراهم بسبب زلزال الحوز، ثاني اكبر زلزال اللي ضرب في العالم. خسرنا عائلة دراوش، كاين اللي مات ليه الام ديالو، كاين اللي مات ليه الاب ديالو، وكاين اللي ماتوا كاملين. شحال ديال اليتامى بقاو، وشحال ديال الوالدين بقاو بلا ولادهم، وحتى اللي كانوا عندهم شي ديوره صغار طاحوا لهم مع الزلزال وباقيين عايشين لدابا في الخيم وصابرين البرد، الحراره، وفي اي وقت يقدر يضرب عاوتاني شي زلزال. بحال هاد النهار ملي الدراوش طاحوا لقاو خوتهم المغاربة الدراوش تا هما اللي عاونوهم باش ما قدروا. كاع العائلات المغربية حيدوها من عندهم واخا غير بشوية باش يعاونوا ولاو يقلوا غير الضرر. شحال من مرة ما عندهاش كانت هزه فوق كتافها شي حاجة وغاديه، وشحال من راجل ما عندوش بغى حتى هو يعاون. المغاربة الاحرار اللي فاش كيطيحوا خوتهم كيلقاوهم هما، حيت حنا ما تنفوتوش بعضياتنا. فبحال هاد النهار هذا عرفنا ان بصح كاينين الناس كيعانيو في الجبال، ماشي كما كنا كنتسحابوا فاش كنا كنقراو عليهم في الابتدائي. كاينين الناس ما عندهمش.